السلام عليكم الإخوة الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشوفوا كيفاش غادي نامبورطيو لي دوني ديال ليكسل vers l'access. Donc normalement la base de données ديال البروجي لي طاب اللي صايبنا باقي خاويين، دونك خصنا نعمرهم معطيات باش يمكننا نخدموا بهم. كنا من بعد باش ندوزو نصايبوا دي روكيت ولا دي فورمولار ولا دي زيتا. دونك مطلوب مني يكون عندي لي معطيات. ديجا انا وجدتها لكم في الاكسل. دونك ان فيشي اكسل سميتو دوني تابل. دونك غادي نبارطاجيه لكم في الجروب او لا غادي نبارطاجيه لكم في علبة الوصف اللي كتكون في اليوتيوب، يعني في الفيديو يوتيوب راه كيكون تحت منه ديسكريبسيون. دونك غادي نبارطاجي لكم هذا لو فيشي هذا باش يمكن لكم تاخذوا منه المعطيات اللي غتخدموا بها في لا باز دو دوني. اذا شنو مطلوب مني؟ اول شيء غادي ناخذوا مثلا عندي هنا لي فوي، عندي 11 فوي سميتهم على حسب الاسماء ديال لي طابل، غير هنا بلا ما درت معاهم هذيك لو بريفيكس تي. دونك عندي لا فوي الاولى هي لا فوي ارتيكل، la feuille client, fournisseur, bon de commande, bon de livraison, facture, devis, détail de BC ou détail de bon de commande, détail BL, détail de bon de livraison, détail facture et détail devis. مسألة أخرى إلى غنركز عليها هما الأسماء ديال لي كولون أو لي زونتيت ديال لي كولون ديال كل جدول، بحال مثلا في لا فوي ارتيكل التسميه ديال لي كولون عطيتهم نفس الاسماء ديال لي شون ديال لا طابل ديال تي ارتيكل. دونك خديت نفس الاسماء، ضروري هاد نفس الاسميه تكون، لان الا ما درتيهاش هكذا راه ما غاديوش لامبورطاسيون. اذا اي دي ارت، ريف ارت، ديزينياسيون، تيب ارت اي توتيفيا. انا عمرت معطيات ديال كل كولون. تري بيان، نفس الشيء غتلقاوها في لي زوتر فوي. دونك الفوي كليون نفس الشيء اللي تلقاو فيها نفس التسميه ديال لي شون، دونك اي دي سي ال تي اتسيتيرا. دونك غنوريكم العمليه. اول شيء غيخصهم يكونوا عندي لي دو فيشي مفتوحين، لو فيشي ديال الاكسل وفي نفس الوقت خص يكون عندي لو فيشي الاخر هو ديال لا باز دو دوني ديال البروجي. اذا اول شيء دابا غادي ناخذوا مثلا كيفاش غادي نامبورتيو لي دوني ديال لا طابل ارتيكل. دونك انا دابا كنتواجد في لا فوي article. Je me trouve sur un fichier Excel. La première chose, c'est de sélectionner le tableau كامل ما بين من أول خانة ديال الجدول حتى لآخر خانة ديال الجدول. إذا إما نسيليكسيوني بالسوري كوم سا أو لا تنكليكي في شي خانة عامرة داخل الجدول وكندير لو راكورسي كونترول ا، يعني كنتكي لا كونترول في نفس الوقت لا توش ا. هي لا توش ا بركو عليها مره واحده باش كيتسيليكسيوني ليا لو طابلو. اذا من بعد ما كنسيليكسيوني لو طابلو ديال الارتيكل كنكليكي بالبوطون دروا بلا سوري وكنختار لا كوموند كوبي. دونك قلت لكم كنكليكي باليمين وكنختار لا كوموند كوبي. دونك هي بانوا لي دوك لي تيري. تري بيان، غادي نمشي دابا ننتقل لو فيشي اكسس. دونك غنمشي لا فوي، نمشي باردون لو فيشي ديال الاكسس هو ديجا عندي مفتوح في البيرو. دونك كتشوفوا عندي هنا عندي دو فيشي، واحد ديال الاكسل هذا هو ديال الطابلو ديال الاكسل، وهذا لو فيشي ديال البروجي بي دي بروجي. دونك غنكليكي فيه. دونك نعاود نكليكي فيه لان ديجا كنت كنتواجد فيه. اذا اول شيء غادي يمشي لا طابل ارتيكل، غادي يفتح لا طابل ارتيكل par le bouton droit ouvrir. Donc كنكليكي عليها تي ارتيكل بوطون دروا اوفغير. دونك لا طابل عندي خاويه. اذا اول شيء غادي نسيليكسيوني لا طابل كامله. دونك باش كنسيليكسيونيها كتشوفوا هنا واحد النجيمه فوق منها كاينه واحد البوطون، هذا هو لو سيليكتور ديال توت لا طابل. فيه واحد المثلث كنكليكي فيه كيبانوا ليا لي شون كاملين او لي كولون كاملين سيليكسيوناو. فوالا، وكنكليكي في وسط لا سيليكسيون بالبوطون دروا بلا سوري في وسط لا سيليكسيون باليمين
وكنختار la commande coller. Donc automatiquement vous allez coller 14 enregistrements. كندير oui. Voilà. انا سجلت المعطيات الاولى ديال لا طابل ارتيكل. الا ما كانت شي كولون ما كتبانش كنحاول اجوستيها من الفوق، راه كتعرفوا كيفاش تاجوستيوها. دونك بحال هذه ما كانتش باينه، غادي كليكي دو فوا بين هذه مثلا. فوالا كنسجل، كنكليكي على انجستري اي جو فيرم لا طابل. غادي نكمل عاوتاني نفس الشيء بالنسبه للكليون. الوغ بالنسبه لي علاش غنسبق هادو هما الاولين؟ حيت هادو هما لي طابل سورس. كاينه ارتيكل، كاينه كليون، موراها فورنيسور لا طابل فورنيسور، موراها بون ليفريزون باردون بون كوموند، بون ليفريزون، لا طابل فاكتور، لا طابل دو في. هادو هما الاولين اللي غنسبقهم. عاد ندوز لي ديتاي، لان لي ديتاي ما يمكنش يتعمروا الا ما كانوش لي طابل الاخرين، لي طابل اللي فيهم ديتاي بحال ديتاي بي سي او ديتاي في ال او ديتاي دو في او ديتاي فاكتور. دونك غنعاودوا نفس العمليه بالنسبه لا طابل كليون. دونك غنمشي للاكسل، لو فيشي اكسل هو عندي لتحت، كنكليكي فيه، كنتقل لا في كليون وغادي نسيليكسيوني لو طابلو كامل. نقدر نكليكي في وسط منه وندير كونترول ا. اتونسيون ما تبقاوش باركين على ا بزاف د المرات، كونترول بقى متكي عليها و ا مره واحده. فوالا غادي ندير كوبي نفس الطريقه، نكليكي باليمين كوبي، نمشي لو فيشي اكسس لا باز دوني اكسس، غادي نفتح لا طابل كليون، غادي نفتح لا طابل كليون اوفرير، غادي نكليكي في لو كوان ديال لا طابل في الجناب، هذا المثلث اللي تيكون في الجناب، وغادي ندير كولي، غنكليكي باليمين وغادي في وسط لا سيليكسيون غندير كولي. فوالا هو عطاني vous allez coller 10 enregistrements. Je clique sur oui pour confirmer l'opération. Très bien. غادي نسجل وغادي فيرمي لا طابل. نحاول نكمل نفس العمليه بالنسبه للاخرين. غادي ننتقل عاوتاني للاكسل، غادي نمشي للفورنيسور، غادي نسيليكسيوني لو طابلو كامل، غادي ندير كوبي. يمكن نستعمل لو راكورسي كونترول سي، بلا ما نكليكي باليمين ندير بقى متكي على كونترول وندير لا توش سي. هيا دازت لا كوبي، هما اللي تيريبانو. غادي ننتقل لاكسس لا باز دوني اكسس، وغادي نمشي للفورنيسور لا طابل فورنيسور، نكليكي عليها باليمين اوفغير. فوالا ونكليكي في لو كوان، كليكي في لو كوان هنا وندير كولي. بالنسبه للكولي اللي مبغاش يخدمها بالكليك ضربه يدير راكورسي كونترول في. دونك كونترول بقى متكي عليها وفي مره واحده. فوالا هو داز. دونك كنكونفيرمي لوبيراسيون باغ وي. تري بيان. فوالا غادي نسجل وغادي نفيرمي لا طابل. دونك شنو باقي ليا؟ باقي ليا لي طابل اخرين، لا طابل اللي موراها غندير لا طابل بون كوموند. غنمشي لا فوي ديالي، غنتقل ليكسل لا طابل لا فوي بون كوموند، غادي نسيليكسيوني لو طابلو كامل، غادي ندير كوبيي كونترول سي، وغادي نمشي للباز دوني اكسس، غنمشي لا طابل بون كوموند، نفتحها بوطون دروا اوفغير، كليكي في لو كوان ديال لا طابل في هاد الجنب، كندير كونترول في بور كولي. هو قال لي vous allez coller 20 enregistrements، غادي ندير وي. فوالا غادي نسجل اللي بغا يسجل بالكلافي لا طابل يدير له راكورسي كونترول اس، حرف اس، كونترول بقى متكي عليها و اس صافي. واللي بغا يفيرمي لا فونيتر ديال لا طابل بلا ما يمشي لهذاك الاكس يدير لو راكورسي كونترول دبليو، كونترول دبليو هي فيرمي. فوالا نفس العمليه غادي نديرها، نرجع لفيشي اكسل بون ليفريزون، غادي نسيليكسيوني لا طابل كامله. دونك انا سيليكسيونيت لا طابل، كليكيت في شي خانه عامره ودرت لو راكورسي كونترول ا، غادي ندير كوبي بكونترول سي. فوالا هي دازت. غادي ننتقل لا باز دوني د لاكسيس. دونك انا دابا فاش في بون ليفريزون. دونك غنمشي لا طابل بون ليفريزون، تي بون ليفريزون اوفرير، كليكي في لو كوان وندير كونترول في. Donc vous allez coller 25 enregistrements. Oui.
تري بيان. غادي نسجل كونترول اس وغادي ندير كونترول دبليو بور فيرمي لا تابل. دونك غادي نكمل دابا وصلت للفاكتور. بالنسبه للفاكتور عندنا واحد المشكل هنا. المشكل هو الى انتقلت الفي فاكتور و دوفي عندنا واحد المشكل في الترقيم ديال نيميرو دو فاكتور. هاد لا كولون نيميرو دو فاكتور نيم فاكت فيها رقم كبير، غادي يكون فيها رقم كبير، يعني غيكون ان شيفر اللي كبير اللي ما بالنسبه لينا حنا هذا الرقم خاصو يكون لا تاي ديالو غيال دوبل. حنا في لاكسيس كنا درنا نيم فاكت لا طابل ديال نيم لا تاي ديال هذا لو شون هذا سي غيال سامبل، والغيال سامبل ما كيتحملش هاد لا تاي هادي. يعني الا كان عندك ان غران شيفر بحال هذا سي ان غران شيفر هذا، بالنسبه للنيميرو دو فاكتور غادي تجينا حنا راه غنخدموها في لاكسيس غتبقى تخرج اوتوماتيك. غير هنا سيزيتا مانيوال كيكون فيها العام بحال هنا 2020 العام ديال لا دات، يعني هنا مكتوبه 2020 كيكون فيها 2020 موراها 03 هذا الشهر، وبالنسبه 01 الرقم الاخراني كيعني هذا هو الرقم ديال ايد دي فاكت، دونك ياخذها من ايد دي فاكت. ولكن بحال هنا مثلا في الاخر عندي الاخر لين عندي هنا شهر 4، دونك عندي 01/04 2020 هنا خدا 2020 04. اذا هنا باش كنميموريزي حتى الشهر اللي دارت فيه هاد لا فاكتور، و25 هي في الاخر كتعني هذا هو الاي دي ديال هاد لا فاكتور هادي. اذا هذا الرقم كبير، دونك خاصني اول عمليه اللي غندير هو غادي نكوبي بعدا لا طابل لو طابل الاول نكليكي في شي خانه وندير كونترول ا باش نسيليكسيوني كلشي وندير كونترول سي بو كوبي. دونك ها هو داز لا كوبي. من بعد غادي نمشي لاكسيس، غنمشي لا طابل ديالي تي فاكتور، غادي نمشي نوريها لكم زومي. لا طابل تي فاكتور غنكليكي عليها باليمين تي فاكتور، غادي نفتحها بالمود كرياسيون، نختار مود كرياسيون. عندنا هنا لو شون اللي سميتو نيم فاكت، الا لاحظتوا غادي نكليكي فيه نحط فيه الكرسور. الا شفت لتحت هنا لا تاي دو شون مكتوبه فيها غيال سامبل، دونك غيال سامبل ما غاديش يبان لي الرقم الا خليتها غيال سامبل، غيجيني ناقص. دونك غنكليكي هنا وغادي في غيال سامبل تاي دو شون في لا ليست اللي كتخرج لي على اليمين كنكليكي فيها وغادي نردها غيال دوبل، لان لا تاي غيال دوبل كتسيبورتي الارقام اللي كبارين، من الاحسن نختاروا غيال دوبل. دونك كنكليكي على غيال دوبل وكنسجل وكنمشي لهنا الافيشاج، البوطون افيش اللي عندي في الجناب جهه اليسار، كنختار مود فوي دو دوني. دونك دابا غادي نكليكي في لو كوان ديال لا فوي ديال لا طابل في هذاك المثلث وندير كونترول في. اذا لاحظوا معايا ها هو الرقم جاني، دونك سي تري بيان، هو هذاك ما وقع حتى شي شونجمون. اي فوزالي كولي 25 انغيسترومون. غنكليكي من بعد على وي. من بعد غادي نسجل لا طابل بالراكورسي كونترول اس حرف اس، غنمشي على كونترول اس مره واحده ونفيرميها بالراكورسي كونترول دبليو، غنمشي على كونترول الى توش دبليو. تري بيان. غادي نرجع عاوتاني لفيشي اكسل، غادي ننتقل دوفي. دونك دوفي لا طابل دوفي هي هادي، هادو هما المعطيات ديالها. بالنسبه للارقام هنا ما بديتش بواحد، الاي دي انا بغيت نبدل وصافي بديت ب 100، هذا هو الرقم الاول. نفس الشيء بالنسبه للنيميرو دو في كيعطينا السنه 2020 03 100. اذا غنسيليكسيوني لا طابل ديالي وغادي ندير كوبيي كونترول سي لا توش سي، كونترول هي الاولى بلس لا توش سي. غادي نمشي لا باز دوني ديالي اكسس، دونك نفس العمليه بالنسبه للتي دو في. الوغ غنمشي للتي دو في، غادي نفتحها بالمود كرياسيون، نكليكي عليها باليمين نختار مود كرياسيون. نيم دو في غنكليكي فيه لو شون نيم دو في ريال سامبل، لا تاي دو شون اللي كتكون لتحت غادي نردها غيال دوبل، دونك اختاريت غيال دوبل. كنسجل
كنمشي l'affichage mode formulaire كنكليكي في لو كوان حدا الايد دي دوفي في الجناب ديالو على اليسار كنكولي العمليه بكونترول في او لا هو كاينه ديجا كولي الفوق برك عليه نيشان تكي عليه نيشان. هذه طريقه يمكن لك تخدم بها. هما جاونا المعطيات كنكليكي على وي كنسجل و كنفيرمي لا طابل كونترول دبليو. تري بيان. باقي ليا لي طابل الاخرين ديال الديتاي. غادي ننتقل فيشي اكسل غننتقل ديتاي دي بي سي غادي نسيليكسيوني توت لا طابل كامله او الطابلو كامل. غادي ندير كوبيي بوطون دروا نوع مره كوبيي في وسط لا سيليكسيون ننتقل لاكسيس. انا دابا كنتواجد ديتاي بي سي غنمشي ديتاي بي سي تي ديتاي بي سي غادي نفتحها عاديه اوفغيغ وغادي نكليكي في لو كوان جناب وندير كولي ولا كونترول في كندير وي جو فيرم لا طاب. ننتقلوا عاوتاني لا فوي التاليه هي ديتاي بي ال نسيليكسيونيها نكليكي في شي خانه في وسط لو طابلو. هاد الطابلو اللي عندي ندير راكورسي كونترول ا تجيني ساهله لا سيليكسيون ندير كونترول سي بو كوبيي وننتقل نفس العمليه بالنسبه لا طابل ديتاي دي بي ال. نفتح لا طابل دي بي ال اوفرير نكليكي في لو كوان وندير كولي وي نسد نفيرمي هاد لا طابل. دونك هكذا كنمشي باقي ليا جوج ديتاي د فاكتور نفس الشيء نكليكي في شي خانه كونترول ا بوطون دروا كوبيي نمشي لاكسيس ديتاي فاكتور. اذا نفتح لا طابل ديتاي فاكتور نكليكي عليها باليمين اوفغيغ من بعد كنكليكي في لو كوان كندير كونترول في pour coller. Donc vous avez collé 25 11 normalement. Oui, ça fait ندير fermer كونترول W pour fermer. بقات ليا اخر طابل هي ديتاي دو في نكليكي في لا فوي ديتاي دو في من تحت نسيليكسيوني لو طابلو كامل ندير كوبيي بوطون دروا كوبيي في وسط لا سيليكسيون ديتاي دو في. دونك ديتاي دو في هو عندي هنا غادي نفتحو ديتاي دو في اوفغيغ نكليكي في لو كوان اي كولي. Voilà, vous allez coller 20 enregistrements. Donc, je clique sur oui. وهكذا دابا عندنا المعطيات كاملين في لي طابل. Donc, c'est bien. Maintenant, on peut continuer في les requêtes plus les formulaires et les états. يمكننا دابا نمانيبيليو لا باز دوني. غادي نحتاجو دي روكيت ديال ليست لي روكيت اللي غيكونوا لي روكيت دو كالكول عاوتاني العمليات الحسابيه. غيكون عندنا لي فورمولير عاوتاني دونك بحال اللي كنا خدمنا في الكور او في الفورماسيون ديال بي دي كوموند. دونك غيكون عندنا لي ليست لي فورمولير دو تيب ليست لي فورمولير دو تيب فيش المني جينيرال لي ماكرو باش نخدموا بلي بوطون ايتترا. ايوا كنتمنى تعاودوا هذه العمليه والى الحصه الاخرى ان شاء الله. كنشكركم بزاف ما تنساوش تسجلوا هذه اي على بروشين ان شاء الله.